الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما تحب وترضى بأن تصلي عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما تحب وترضى بأن تصلي عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما تحب وترضى بأن تصلي عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما تحب وترضى بأن تصلي عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما تحب وترضى بأن تصلي عليه. سيد شاه الحميد الحسين البخاري بن السيد محمد يوسف الحسين البخاري بن سيد شاه الحميد البخاري بن سيد محي الدين بخاري بن السيد أحمد البخاري بن سيد محمد البخاري بن سيد إبراهيم تزوج سيدة عائشة بنت مولى الموالي محمد مولى جلال البخاري ابن أخي الكبير السيد إبراهيم بخاري فولد له السيد أحمد البخاري ومن قبيله نسب الشيخ شاه الحميد سركار بخاري هذا أخو الكبير للمولى الموالي السيد محمد جلال البخاري مدفون بكنور ابن السيد محمد البخاري ابن سيد فخر الدين ابن سيد إسماعيل أكبري ابن سيد أحمد جلال الدين بخاري ابن سيد إسماعيل ابن سيد محمود ابن سيد حسين ابن سيد سالم ابن سيد كمال الدين محمد ابن سيد محمود ابن سيد تاج الدين يونس ابن سيد إسماعيل ناصر الدين ابن قطب الكبير السيد أبي عبد الله الحسين جلال الدين مخدوم جهانيا ابن أبي المجاهدة الأحمد كبير ابن أبي البركات جلال الدين حسين ابن السيد أبي علي البغدادي ابن السيد جعفر ابن سيد محمد ابن سيد محمود جلال البخاري الذي ينسب إليه سعادة البخاري ابن السيد أحمد جلال ابن السيد عبد الله ابن السيد علي الأصغر القاضي ابن السيد جعفر الأصغر ابن سيد الإمام علي الهادي ابن سيدنا محمد الجواد ابن سيدنا إمام علي رضا عليه الصلاة والسلام السيد إمام موسى قاضي عليه الصلاة والسلام السيد إمام جعفر الصادق عليه الصلاة والسلام السيد إمام محمد باقر عليه الصلاة والسلام السيد إمام علي زين العابدين عليه الصلاة والسلام سيدنا إمام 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 علي زين العابدين عليه الصلاة والسلام سيدنا إمام علي زين العابدين عليه الصلاة والسلام سيدنا إمام زين العابدين عليه الصلاة والسلام سيدنا إمام علي زين العابدين عليه الصلاة والسلام سيدنا إمام زين العابدين عليه الصلاة والسلام سيدنا إمام زين العابدين عليه الصلاة والسلام سيدنا إمام زين العابدين عليه الصلاة والسلام إمام الهمام أبي عبد الله السيد
السيد حسين شهيد في الكربلاء عليه الصلاة والسلام. ابن سيدة العالمين كبير المصطفى فاطمة البتول عليها الصلاة والسلام. بنت رحمة للعالمين روح الوجود المصطفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وسلم دائما أبدا. الفاتحة. أعوذ بالله من لقد جاءكم رسول من أنفسكم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما تحب وترضى بأن تصلي عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما تحب وترضى بأن تصلي عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما تحب وترضى بأن تصلي عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما تحب وترضى بأن تصلي عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما تحب وترضى بأن تصلي عليه.